الواثبين الواثبين لظلم آل محمد، ومحمد ملقا بلا تكفين، والقائلين لفاطم هذيتنا في طول نوح دائم وحنين، والقاطعين أراكة كيما تقل في ظل أوراق لها وغصوني. بعد قال والداخلين على البتولة بيتها وويلا، والداخلين على البتولة بيتها والمسقطين لها أعز جنين، والقائدين إمامهم بنجاده، والطهر تدعو خلفهم برنين. خلوا ابن عمي هولا أكشف للدعاء راسي وأشكو للإله شجوني. ما كان ناقة صالح وفصيلها بالفضل عند الله إلا دوني. ماذا صنعت؟ قال ورنت إلى القبر الشريف في مقلة وويلا، وجهت وجهها نحو قبر أبيها رسول الله اتبث شكواها إلى رسول الله، ورنت إلى القبر الشريف في مقلة عبرا وقلب مكمد محزون. نادت وأظفار المصاب بقلبها غوثاه عز على العداد معيني. أبتا هذا السامري وعجله تبعا، وما للناس عن هاروني. أبا يا رسول الله أي المصائب اتقي بتجلدي، هي في النوائب ما ذحيت قريني. فقدي أبيه أم غصب بعلي حقه وويلا، أم كسر ضلعي أم سقوط جنيني. صاحت يا أبو إبراهيم قوم من القبر شوف، صاحت يا ابو ابراهيم قوم من القبر شوف، خانت الام معهودنا ونسيت المعروف بالصوت ضربوني وعلي قادوه مجتوف مغدور حقا والارث يا اياب مغصو
أبا دقعي دعاي ساعدي ولطمة عيوني صوت العبد والرام يا ابو القاسم امتوني وهجموا علي داري وما حد وقاف دوني بعدك يا ابو ابراهيم قلبي شلون ما يذوب انا شحتم البوية من مصابي وكثر بلواي فقدك وغصب المرتضى وحنت يتاماي كسر الضلع والسقط جنيني من حشاي نهبة ونحلت وصابرة والصبر كم دوب انا الصبر وقلبي كله جروح ثاكل بيام الله يمنعوها من النوح يا بكل يوم اخذ السبطين واروح بين القبور ابكي وارجع وقت الغروب أبا يا رسول الله منعوني من البكاء عليك صرت أذهب إلى البقيع أستظل بظل شجرة وأبكي عليك يا أبا في اليوم الثاني ذهبت إلى تلك الشجرة وإذا بالقوم قد قطعوها ويلي يا ظلالي الضعف العدا قطعوا ظلالي أقعد بحر الشمس من حولي أطفالي وارجع وعاين من برك يا ياب خالي ما شوف ليل نهار غير هموم وكرو ما ظن أبويا يرضى باللي علي جاري ما ظن أبويا يرضى باللي علي جاري يا ياب ما رحموني وهجموا علي هدا ما ظنتي بتنساني لكن قضى الله جاري ترضى يا بويا بعدك دار الوحي حرقوها أبه وصيت فوق المنبر بالدرة المعصوم جتني يا بويا بعدك هالأمة ليتك تشوف الغالية فوق الوجه ترضى يا بويا بعدك دار الوحي حرق أنا فزيت يوم الجوني فزيت يوم الجوني وأنا أهل دموعي وانا يا بويا الفقدك بعده ما يسكن روعي ابا فزيت بلزم بابي وكسروا يا بويا اويلي كسروا يا بويا ضلوعي والله كسروا يا بويا